Coucou، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما راكم تشوفوا معايا راني برا، راني قلت نضرب دوره معاكم. Vraiment الحال راهو ما يعجبش، راهو مغيم، راهو زعفان، رانا زعفانين معاه، راهو قانطنا. كما راكم تشوفوا راهو قانطنا، ما تقدري تخرجي كي يكون الحال هكذا، ما تقدري تدخلي، ما تقدري والو. مقرب les soldes كما قلت لكم، حابين ن profiter ون proposer لكم واحد اللي عندهم طوموبيلات، سيده ولا سيد ولا كما تحبوا، ن proposer لكم هاد les sièges. شوفوا شحال شابين، qualité تاعهم هايلة. عندكم هاد ال repose-tête، عندك هذاك، عندك تغلف لك هذيك اللي في الباب، عندك تاع ال volant، عندك هذه accoudoir، عندك اللور، سمحوني، عندك اللور la même chose. في القاعة بنتي دايرة حالة بال gâteau et tout. المهم صبري يا بنتي. المهم تتغلف لك كرسانة كاملة، تتغلف توليك شغل من la maison هكذا دايرة. Pour l'instant les prix ديالهم راهم خياليين. وعندك عندك les tapis، عندك double tapis même تحت تغلف لك كامل الطوموبيل. سمحوا لي مدوده. Double tapis، هذا tapis ومن تحت كاين tapis واحد اخر. Voilà، قلت لكم اللي يحب يشريهم دوكا، اللي يحب يشري دوكا و les prix ديالو بزاف ام غاليين بزاف. قلت لكم les prix ديالهم راهم طالعين دوكا، بصح في les soldes ولا Black Friday راني نعس انا وقتاش هما رايحين يديروهم solde. كما قلت لكم راني نستنى فيهم يديروهم solde parce que نسحق باش نشري تانيت. حتى ما حبيتش نهضر لكم عليهم، قلت حتى يديروهم solde. كي راهم قربوا باش يديروهم solde راني نخبركم. راني قلت لكم واني وريتهم لكم، قلت لكم يبعثوا لك معاهم même واحد العفسة تاع اللي تدخلي منها في les coins et tout، واحد شغل بلاستيكه هكذايا. De toute façon انا بزاف عجبوني، قلت لكم راني نستنى فيهم. عندكم les couleurs au choix، كيما تحبوا، les couleurs اللي تعجبك واللي تحبيها كاينه. قلت لك sur site يتباعوا هادو وساهلين باش تمونطيهم وحدك، تقدري تمونطيهم. Et كي تكومونديهم sur site تمتم يلحقوك، ce qui est bien تمتم يلحقوك. وشنو تانيت؟ قلت لكم حينقصوا لهم ان شاء الله، parce que chaque solde يديروهم يسولديو وينقصوا لهم، ça va ينقصوا لهم مليح. نخلي لكم الرابط تاع هاد le site في صندوق الوصف، واللي ما قدرش تدخل صندوق الوصف تخلي لي تعليق نخليه لها في التعليق الرابط ديالهم. Voilà، والاخوات اللي في الجزائر نقول لكم، نعاود لكم، خياتي اللي في تحب كاش حاجة تقول لي و y a pas de problème، على العين والراس تكون عندك اختي، قولي لي برك. Voilà، ونزيدو نشوفو نروحو لالدي. المهم اليوم نهار كامل وانتم معايا، جوزوا معايا عشية complète ان شاء الله. يلا نشوفو وين نروحو تانيك. الاخوة والاخوات، جيت لالدي بصح malheureusement ما لقيت فيه والو. دابا راني رايحة.